شعل العافيه، شعل العافيه. فين l'extincteur؟ فين l'extincteur؟ فين l'extincteur؟ ها هي. وهذا اكبر خطا، ان l'extincteur تحط بحال هكا. خاصها تكون visible et accessible. Bien sûr كتكون conforme، كلشي فيها مزيان، قلبناها، ولكن خاصها، الحاجة الاهم هي ال positionnement ديالها وفين محطوطه. Alors l'extincteur ما خصهاش تحط بحال هكا، اكبر خطا. خاصها تكون visible et accessible، يعني مرئية وسهلة الوصول. كيفاش؟ اللي كيتوصى به بالنسبة ل l'extincteur واللي كيتوصى به هو ان l'extincteur تكون visible et accessible. خاص تكون l'extincteur مهزوزة من الارض حتى ال poignée ديالها بين 90 سنتيم حتى المترو ونص، باش اي واحد يوصل لها. هنا كنقولوا accessible، كتكون يعني اي واحد يوصل لها، طويل وقصير. En plus خاصك تشوفها عن بعد 10 متر على الاقل، يعني ما يكون حتى حاجز بصري. En plus خاص هذيك l'extincteur باش توصل لها بسهولة ما يكون حتى شي obstacle، بمعنى ان هذاك ال rayon ديالها ولا داك المجال ديالها يكون خاوي بمترو. واهم حاجة هي ال signalisation ولا l'affichage ديالها، كيقول لكم راه كاين extincteur هنا وكذا. يعني خصو يكون مهزوز من الارض بين متر و80 حتى 2 متر ونص باش يشوفوا اي واحد عن بعد، وهذا الشيء هو اللي كيزيد الفعالية ديال l'extincteur. يعني حتى الطريقة كيفاش كتحط، كيفاش كتبلاصه، يعني كتكون مرئية وسهلة الوصول. En plus انها تكون conforme، ما فيها حتى مشكل. واللي عنده شي اضافه يخليها ليا باش تكون الفكرة شاملة ووافيه، واللي عنده شي سؤال يخليه ليا، واللي كيحس بانه كيستافد معايا حتى هو يخليها ليا باش يشجع المحتوى. وان شاء الله كاينين افكار اخرين. متفقين؟ فريق شي بالدارجه، كندوي مع الدريات والدراري. نشوفكم في les commentaires، تهلا.